7 أشياء حتساعدك بموضوع الشخير. زيادة الوزن خاصة الدهون اللي موجودة على الرقبة، فننزل الوزن. نحل مشاكل الأنف والانسدادات. ممكن نستخدم اللصقات الخارجية للأنف أثناء النوم. نتوقف تماما عن التدخين. وضعية النوم دائما على جنب، ما نكون بالمنتصف علشان اللسان ما يرجع على. نرفع راس السرير بمقدار 4 إلى 6 إنش. ناخذ قسط كافي من النوم القليل دائما ما يتعب الجسم. إذا جربت هذه الطرق كلها ولا نفعت معاك، الأفضل تروح للطبيب. ألف سلامة عليكم جميعا.